بعد تكنسين بالمكناسة الواير بتتأثرين بيه. شوفي لي هاي المكناسة على الشحن وتخبل، يشحن الباتري وتكنسين البيت وخفيفة. بس تشحنين الباتري وتحطيه وكلش خفيفة وتكنسين البيت ومثل الريشة، وبيها 3 سرع. ايش قد باقي بيها شحن؟ زوليتي شفتوها شلون نظيفة؟ بس شوفوا شنو طلعت، يعني تشفط شفط. مو بس هاي، نقدر نصعد وننزل بيها بكل سهولة.